انا تونسي كيما الناس الكل، كنت نحلم نخرج ل l'Europe ونعمل لامبرجيني والا فراري ونروح بها فوق ال bateau. اما وقتها كانت مشكلتي كي نحقق حلمتي ونشري لامبرجيني ولا فراري، كيفاش باش نسوقها في كياسات تونس؟ خاطر كياسات تونس كلها دودانات. المفيد خرجت ل l'Europe، طولت بيا الغربة وقلت نروح لبلادي vacances. فيك روحت؟ هي روحت vacances. وين كرهبتك؟ لا، روحت من غير كرهبة. يا متغرب والجبل، شوفش لك بصباع في ساقيه. تسلكتك، روحت بمخي وبحوايجي يعني. حتى كليو ليه؟ وينو التين؟ وينو الارناكس الاخراني؟ وينو سامسونج 24؟ وينو الايفون 15؟ طول المرة هذه. اللي غادي يروحوا بيه expulsé expulsé expulsé. اللي باز مرته فكت له صغار وطردته من الدار، هم قالوا خانته مع صاحبه كابوني كابوني. برجولية ثم مواطنين بالخارج يخرجوا يعملوا برشا فلوس ويروحوا، وثم اللي يمشوا يعملوا برشا صغار ويروحوا ويخلوهم غادي. هذا حكايته حكاية بق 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 بق. مسكين، لا مسكين لا شيء يستاهل، طايح فيه ربي ذاك من فعايله. انتم شعب يصلح فيكم كان المزود. اخسر وفارق وقول ملا راحة، الوقت ناسب كلها.